أين أجد مثل هذه المحركات؟ محركات التيار المستمر دي سي موتور دي سي في المنزل وبشكل مجاني 100%. ولكي تعرف التفاصيل تابع الفيديو إلى الأخير وقم بدعمنا بعمل إعجاب. إذا كنت شخصا يحب عمل الاختراع والابتكار في المنزل من أدوات بسيطة، وأنك تشاهد الفيديوهات على مقاطع الإنترنت وتريد تجربة تلك المقاطع، فبطبيعة الحال فإنك سوف تحتاج بشكل ضروري إلى محركات DC موتور أو محركات التيار المستمر. هذه المحركات سوف أشارك معك في هذا الفيديو من أين تحصل عليها بشكل مجاني، سواء المحركات الصغيرة والمحركات المتوسطة والمحركات الكبيرة. محركات التيار المستمر أو محركات الدي موتور التي تشتغل بالبطاريات، سواء بطارية 1.5 أو بطارية 3.7 أو بطارية 12 فولت. كما تلاحظون فلدي مجموعة كبيرة من محركات التيار المستمر أو محركات الدي موتور من الصغيرة نحو الكبيرة. ولكي نقوم بتجربة تشغيل هذه المحركات فنحن بحاجة إلى مصدر طاقة، يعني بطارية هاتف أو بطارية حاسوب. المهم أن تكون بطارية من سعة 3.7 فولت. يمكنك إما أن تجلب بطارية هاتف كيفما كان نوعها، أو تجلب بطارية حاسوب، سواء هذه البطارية الأولى أو الثانية فهي كافية لتشغيل جميع هذه المحركات من الصغير إلى المتوسط ثم الكبير. سواء البطارية السوداء أو البطارية الخضراء فكلتاهما يشتغلان ب 3.7 فولت. بما أن بطارية الهاتف فهي فارغة سوف أستعمل بطارية الحاسوب المحمول. سواء البطارية الأولى أو البطارية الثانية فسعتهما 3.7 فولت، ولديهما اثنين من الأقطاب، قطب موجب وقطب سالب. نقوم بإخراج سلكين نقوم بإلحامهما في طرفي البطارية، سلك في الموجب وسلك في السالب، لنقوم بتجربة تشغيل جميع هذه المحركات واحد تلو الآخر. ونبدأ بالمحرك الأول وهو أصغر محرك أو أصغر دي موتور بين هذه المحركات. هذا المحرك نجده في كاميرا التصوير الاحترافية. الدور الذي يقوم بعمله في الكاميرا هو أنه يقوم بإخراج وإدخال العدسة، يخرج ويدخل عدسة الزوم. هذا هو المحرك. كما تلاحظون لديه مروحة صغيرة. لكي نقوم بتشغيله نقوم بوضع الأسلاك البطارية بين طرفيه وسوف يشتغل معنا بشكل جيد. كما تلاحظون فهو محرك قوي وصغير جدا. والآن ننتقل إلى المحرك الثاني أو محرك دي موتور رقم 2. كما تلاحظون نقارنه بالمحرك الأول فهو أكبر حجما. هذا المحرك لديه شعبية كبيرة ومعروف جدا، يوجد في العديد من الأجهزة الإلكترونية والألعاب مثل سيارة التحكم عن بعد والسيارات التي تشتغل بالبطارية، كذلك يوجد في ماكينة الحلاقة، كذلك يوجد في مسدسات الضوء والتي تعطي حركة. ولكي نقوم بتشغيل هذا الموتور أو المحرك ما علينا سوى أن نحضر البطارية ونقوم بأخذ أسلاكها ووضعها على أسلاك الخارجة من هذا المحرك، وسوف يدور لنا المحرك أو الموتور بشكل عادي جدا. والآن نمر إلى محرك أو موتور من نوع آخر. كما تلاحظون فهو شكله دائري، وهذا هو حجمه مقارنة بالمحرك الذي قبله، وشكله مختلف على المحرك الذي قبله. كما تلاحظون كذلك لديه اثنين من الأسلاك خارجة منه، في الأصل تكون خارجة منه اثنين من الأسلاك، لا يهمنا اللون. كذلك هذه الأسلاك لو قمنا بربطها مع الأسلاك الخارجة من البطارية سوف يدور المحرك بشكل ممتاز بدون أي مشاكل. وهذا النوع من المحركات نجده في دراع التحكم أو ريموت كنترول. والآن ننتقل إلى محرك أو موتور من نوع آخر. كما تلاحظون لو قمنا بمقارنته بالمحرك الذي قبله فكما ترون فهو أكبر حجما وشكله مختلف نوعا ما. هذا المحرك أين نجده؟ نجده في قارئ الأقراص CD أو DVD، يعني ليكتور CD أو ليكتور DVD. كما تلاحظون لو أردنا تشغيله ببساطة لديه اثنين من الأسلاك في الأسفل، نقوم بتوصيل أسلاك البطارية مع تلك الأسلاك التي أسفل المحرك أو الموتور، وسوف يدور لنا هذا المحرك بشكل فعال بدون أي مشاكل. والآن كما تلاحظون انتقلنا إلى نوع آخر من المحركات أو DC موتور. كما تلاحظون لو قمنا بمقارنته بالمحرك الذي قبله كما تلاحظون فهنالك فرق يعني في الحجم وكذلك الشكل. هذا المحرك أصدقائي أين نجده؟ نجده كذلك في ليكتور CD أو ليكتور DVD أو قارئ أقراص CD أو DVD أو مشغلات الموسيقى القديمة. لكي نقوم بتشغيله ببساطة تلك الأسلاك الظاهرة أو الخارجة في الأسفل نقوم بربطها مع أسلاك البطارية، وسوف يدور لنا هذا المحرك أو الموتور بشكل فعال بدون أي مشاكل.
والآن ننتقل إلى نوع آخر من المحركات أو محركات الدي سي موتور. هذا النوع من المحركات كما تلاحظون لو قارناه بالمحرك الذي قبله فهما تقريبا لديهما نفس الشكل ونفس الحجم، لكن بالنسبة للقوة فهما يختلفان. بالنسبة لهذا النوع من المحركات أو الدي سي موتور فنجده في سيارات التحكم عن بعد القوية والكبيرة نوعا ما. لكي نقوم بتشغيله ببساطة نحضر بطارية 3.7 فولت عادية ونقوم بربط أسلاكها مع الأسلاك الخارجة من أسفل هذا المحرك، وسوف يدور لنا المحرك بدون أي مشاكل. والآن ننتقل إلى نوع آخر من أنواع محركات التيار المستمر أو محركات الدي سي موتور. كما تلاحظون فهو شكله مختلف. لو قمنا بمقارنته بالمحرك الذي قبله كما تلاحظون أن هنالك اختلاف في الشكل والحجم والنوع. أين نجد هذا المحرك أو دي سي موتور؟ نجده في مجفف الشعر. نقوم بفتح مجفف الشعر نجد بداخل هذا المحرك الرائع. كيف نقوم بتشغيل هذا المحرك؟ ببساطة كما تلاحظون في أسفله لديه 2 من الأسلاك، نقوم بتوصيل أو ربط تلك الأسلاك مع أسلاك البطارية مباشرة، سوف يدور لنا هذا المحرك أو دي سي موتور بشكل ممتاز بدون أي مشاكل. والآن ننتقل إلى نوع آخر من المحركات أو محركات الدي سي موتور أو محركات التيار المستمر. كما تلاحظون هذا المحرك لو قمنا بمقارنته بالمحرك الأول سوف نجده أكبر حجما وبطبيعة الحال أكثر قوة. هذا المحرك أين نجده؟ نجده في أغلب الأحيان في المتقاب أو الشنيور أو الدريل المحمول الذي يكون لديه بطارية. كذلك لو أردنا تشغيله نقوم بتوصيل أسلاك البطارية مع الأسلاك التي في أسفله ويدور لنا هذا المحرك بشكل ممتاز بدون أي مشاكل. وبعدما أن انتهينا من هذا الفيديو أصدقائي، كما رأيتم شاركت معكم أغلب أو أشهر المحركات المعروفة التي يمكنك أن تستعملها في عمل اختراعات بسيطة في المنزل بشكل مجاني 100% دون أن تشتري هذه المحركات، لأن ثمنها في الأسواق فهو باهظ جدا، بينما هذه الطريقة التي شاركتها معك فهي سوف تغنيك عن الشراء وسوف تستعملها وتستخرجها بشكل مجاني وتستمتع بعمل اختراعات بها. رجاء لو أعجبكم الفيديو أصدقائي ولو قليلا قوموا بدعمنا بعمل إعجاب، اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس لتتوصلوا دائما بأحدث الفيديوهات، وإن احتجتم أي شيء ضعوا لي في التعليقات سوف أجيبكم بطبيعة الحال. إلى اللقاء، نلتقي في فيديو قادم إن شاء الله.